بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا هذا اليوم تجربة بعنوان تحضير غاز ثاني أكسيد الكربون في مادة الكيمياء للصف الثاني العلمي. الأهداف: 1. كيفية تحضير غاز ثاني أكسيد الكربون في المعمل. 2. دراسة بعض خواص غاز ثاني أكسيد الكربون. عندنا مواد وأدوات التجربة. الأدوات: 1. دورق كروي. 2. أنبوب التوصيل. 3. مخبار لجمع الغاز. أيضا حامل لحمل الدورق الكروي. أيضا عندي أنابيب أنبوبة اختبار هذه. أيضا عندي كؤوس زجاجية، هذا كأس منها. طيب، أيضا هناك مواد لهذه التجربة هي كالآتي: أول مادة هي كربونات الكالسيوم الموجودة داخل الدورق الكروي أمامك. 2. حمض الهيدروكلوريك، هذا الموجود في هذا المخبار، في هذا الكأس. أيضا عندي من المواد ما يسمى بماء الجير، طبعا أخذنا عينة منه في هذا الأنبوب وهو ماء رائق وصافي تماما. أيضا عندي شريط مغنيسيوم. أيضا من المواد عندي شظية خشبية. بسم الله نبدأ. كبنا الحمض داخل المخبار، ما يسمى بالدورق المخروطي. الآن سنبدأ أول اختبار لهذا الغاز، وهو وضع شظية. لاحظ أمامك. ثاني مرة سنأخذ شظية مشتعلة. لاحظنا اختبار الاشتعال أن الشظية المشتعلة انطفأت. أيضا الكشف الثاني وهو كشف ماء الجير. أمامك ماء الجير، طبعا الغاز كميته قليلة. سنعيد مرة أخرى ونضيف مواد أخرى. سنضع في ماء الجير طبعا حدث تعكر لماء الجير مرة أخرى. طبعا انتهت كمية الغاز. إذن لاحظنا حدث تعكر لماء الجير. أيضا ممكن نؤكد عليها مرة أخرى هذه التجربة. ماء الجير مرة أخرى سنجري حق ماء الجير، نظرا لأن كمية الغاز ضئيلة. أمامك
نلاحظ حدث تعكر لماء الجير. إذن النشاط الثاني وهو لاحظنا أن غاز ثاني أكسيد الكربون يعكر ماء الجير. طيب، النشاط الثالث وهو النشاط الثالث. الآن سنشعل شريط المغنيسيوم. طبعا المعروف أن الغاز لا يساعد على الاشتعال. الآن سندخل هذا الشريط أمامك مرة أخرى. طبعا نحن نعرف أن الغاز لا يساعد على الاشتعال ولا يشتعل، لكن لاحظنا أن شريط المغنيسيوم يستمر في اشتعاله داخل المخبار، وهو عكس ما توقعنا. نحن توقعنا أن شريط المغنيسيوم ينطفئ، لكن لأن الغاز لا يساعد على الاشتعال، لكن ملاحظ لدينا أن شريط المغنيسيوم استمر في اشتعاله. إذن الملاحظات: 1. غاز ثاني أكسيد الكربون أولا عديم اللون كما لاحظنا في المخبار. 2. ليس له رائحة. 3. أيضا أثقل من الهواء الجوي لأننا قمنا بجمعه عن طريق إزاحة الهواء إلى أعلى. طبعا فتحة هذا المخبار إلى أعلى، بالتالي ثاني أكسيد الكربون ثقيل وسقط إلى أسفل وأزاح الهواء إلى أعلى. 4. غاز ثاني أكسيد الكربون عندما عرضنا إليه شظية مشتعلة لاحظنا أن انطفاء الشظية أو اللهب، ونستنتج من ذلك أن غاز ثاني أكسيد الكربون لا يشتعل ولا يساعد على الاشتعال. أيضا الملاحظة الخامسة، وهي عندما مررنا ثاني أكسيد الكربون أو الغاز على ماء الجير الصافي الرائق لاحظنا أنه أدى إلى تعكره، أي أصبح مثل اللبن لونه أبيض. الاستنتاج هو السبب في ذلك تكون مادة كربونات الكالسيوم شحيحة الذوبان. أخيرا، وهو عند وضع شريط المغنيسيوم المشتعل في كأس أو في مخبار مليء بغاز ثاني أكسيد الكربون، لاحظنا أن شريط المغنيسيوم يستمر في الاشتعال رغم أن ثاني أكسيد الكربون لا يشتعل ولا يساعد على الاشتعال. السبب في ذلك أن المغنيسيوم ينتزع الأكسجين من ثاني أكسيد الكربون ويستمر في اشتعاله، وذلك لأن المغنيسيوم عامل مختزل قوي. وبهذا نكون قد أنهينا هذه التجربة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.